بيبان هي تجربة جديدة. في الموسم الأول قدمنا لها، ما كان من نصيبنا إنه يختارونا. فلما جت مرحلة الموسم الثاني كنا من أول الناس اللي قدموا لبيبان. عندنا إحنا حب الشغف من قبل نجرب أشياء جديدة. نبي نقيم نفسنا بعد، يعني بنشوف شلون لجان التحكيم تقيمنا، نتعلم منها حتى لو ما نجحنا. أتوقع أن شاء الله نتأهل المرحلة الجاية. إذا عرفوا مشروعنا أتوقع تكون ردة فعلهم ممتازة. متحمس وبخلص بسرعة. السلام عليكم. مرحبا. السلام ورحمة الله. كيفكم؟ وعليكم السلام. عرفوا عن نفسكم وشوية باك جراوند ريليفنت للمشروع وبعدين بنبلش البرزنتيشن. معكم ياسر مشعيب. باك جراوند مالي فاينانس. اشتغلت في أكثر من شركة. يمكن آخر بوزيشن حصلت له هو سينيور مانجر في BNI. بعدها اشتغلت كونسلتنت مع GIG. طبعا احنا بادين البزنس من 2007 وتطورنا لحد ما واجهتنا بعض المشاكل، فجينا بفكرة جديدة، مشروع جديد. أوكي. علي الحداد، الكوفاندر حق ياس هولدنج. عندي متخرج من ميكانيكال انجينير من معهد البحرين للتدريب، وفي المجال من أكثر من 15 سنة. راح تكون عندك دقيقتين تعرض الفكرة. تفضل. نمتلك خبرة أكثر من 15 سنة في عالم التصنيع. أسسنا شركة تعتبر من أكبر شركات الخزان والمطابخ في المنطقة. خلال فترة الجائحة واجهتنا العديد من الصعوبات لتلبية احتياجات الزبائن بسبب عدم وفرة المواد الخام وبالخصوص الخشب. اضطرينا نشتري الخشب من أي مكان موجود في العالم وبأي سعر لتلبية التزاماتنا مع الزبائن. بعد دراستنا للسوق وحجم السوق تبين لنا أن حجم السوق البحرين يتجاوز 12 مليون دولار والخليج 385 مليون دولار. أما بالنسبة لجميع دول الشرق الأوسط وشمال أفريقيا فالمبلغ يتجاوز المليار دولار. طبعا أكثر من 90% من هذه الأرقام تعتمد على الاستيراد من دول مثل أوروبا وأمريكا والصين. اشتغلنا على المصنع وبنيناه على مساحة تقدر 10,000 متر مربع، واستطعنا أن نجيب المكاين لتصنيع الخشب، واستطعنا بعد أن نجيب عقود كبيرة للمصنع. في المرحلة الحالية تحديداً احنا بحاجة إلى تطوير خط الإنتاج الحالي بحيث نقوم بإعادة تدوير مواد البناء وتحويلها لخشب، إعادة تدوير مواد بقايا الخشب من النجارة وتحويلها لخشب، حتى النخيل والأشجار نبي نحولها إلى ألواح خشبية صلبة. يتميز منتجنا بسعره المنافس وتشكيلة كبيرة وواسعة من الألوان وقوته وصلابته اللي تصل إلى 700 كيلوغرام للمتر المربع. حققنا مبيعات في 2020 في ما يقارب 4 مليون دولار، وفي 2021 تجاوزنا 5 مليون دولار. توقعاتنا الخمس سنوات الجاية إن شاء الله راح نتعدى 40 مليون دولار. وهي طبعا عندكم هنا عينات من منتجاتنا. كم من إنتاج مصنعكم يستهلك مشروعكم الثاني؟ احنا سنويا نستهلك ما يقارب 100,000 بورد، 100,000 شيت تقريبا. حق نشاطكم حق نشاطنا الحالي. طبعا احنا موجودين شركتنا الثانيه، احنا متواجدين في معظم دول الخليج، موجودين في السعوديه، في الخبر، في الرياض، متواجدين في الامارات، في الشارقه وفي دبي، ومتواجدين كنا سابقا في قطر طبعا. فكم تستهلك من انتاج المصنع؟ تقريبا 100,000 بورد في السنه. يعني مصنع رح تعملوا مصنع جديد. عملناه، المصنع جاهز. الاكزيستنج بزنس قد ايه عم يستهلك من يترزم على المصنع؟ 100,000 ما يعادل تقريبا 30%. بس قد ايه بيقدر ينتج المصنع ماكسيموم؟ بينتج في حدود 350,000 بورد. اوكي، سو مين رح تستعملوه بالبزنس تبعكم؟ 250 رح تبيعوه 250 طيب لو في مصنع منافس صار في البحرين وبدأ يستهلك كمية من المواد لإعادة تدوير، هل السوق راح يكون يعني حصتكم بتكون محدودة في هذه المواد؟ ايه، احنا في عندنا فكرة ثانية يعني بالنسبة له. فشلون بتسوي؟ فكرنا فيها طبعا. انه لو صار شورتج في الرو ماتيريال. احنا اوريدي متواجدين في السعودية، بتعرف حجم السعودية كلش كبير، فكنا نفكر ان نهيئ منطقة عندنا في الستور الموجود في السعودية بحيث ان نسوي شريدنج وتشيبنج الى الماتيريال المحصل، يعني
سواء كان البالانسات بقايا الخشب اللي احنا عندنا او اللي نجمعه من السوق السعودي. بس ممكن تنقلونها؟ إيه. يسمح القانون؟ راح يكون طبعا الشركه اللي في السعوديه تكون الحاليه موجوده سيبريت ليجل انتيتي، تعتبر شركه مستقله لحالها. بس النقل ما هو المشكله ارخص تنقله خالص ما تنقله تشيب بورد، ما عندك مشكله كمان بالفوليوم. هلا هيك بدهم تعملوا الرو ماتيريال، يعني اللوجيستكس اوف برينجينج ذا رو ماتيريال از فيري امبورتنت. بدك كفايه وبدك تكون موجود. اكيد. رح تستوردوه من السعوديه؟ لا حاليا في حال لا سمح الله صار في منافسه، في حال لا صار منافسه او في صار شورتج اوف ماتيريال. قد ايه الانفستمنت اللي عم بتفكروا عايزينه للمشروع؟ احنا طبعا نطلع الى $1 مليون. في الاستثمار بزيادة الطاقة الإنتاجية للمصنع. الاستثمار على اساس نسوي البورد نفسه. احنا حاليا شو نسوي؟ هو مرحله انتاج الخشب تنقسم ل 3 مراحل. المرحله الاولى يسمونها السوميل. المرحله الثانيه البتوين تكون امبريجنيشن اللي هي تشريب البيبر، طبعا هاي بيبر تشريبه بالماين. المرحله الاخيره الشورت سايكل بريس اللي هي الضغط. انزين، فاحنا ابتدينا من الاخير وقمنا نسوي اوت سورس الى الشيب بورد. فاحنا حاليا فكرتنا ان بنسوي هاي الشيب بورد. شلون الأداء المالي للمصنع حاليا في السنتين اللي اشتغل فيهم؟ احنا حققنا طبعا مبيعات ما يقارب ال4 مليون في 2020 في الازمه. مع العلم احنا we don't consider السيلز اوردر as a sales unless we deliver. اوكي طبعا السيلز عندنا اكثر، بس اللي سوينا للديليفر في حدود $4 مليون. 2021 وصلنا ل 5 مليون. وما زال عندنا تقريبا شغل الى يمكن 6 اشهر تقريبا. والربحية؟ الربحيه تتراوح بين 15 الى 18%. القدرة على زيادة هذه الخدمة لأي درجة تحسن ربحيتكم؟ اكيد يعني احنا لما ننتج اليوم الشيب بورد راح تزيد ربحيتنا الى 25%. انبوت ماتيريال تقدروا تعملوا الانتاج تبع المصنع. اكيد. اوكي بس اللوجيستكس تبعيته المشكله بدك تلمه وتجيبه ما عندنا اي مشكله. في كفايه. في كفايه. احنا اوريدي البحرين احنا بحكم علاقتنا بعد احنا يعني كشركتنا الاولى اكبر مشاريع البحرين احنا نفذناهم، مراسي البحرين، بن فقيه، خلاص اوكي. وزاره الاسكان، فعندنا علاقات مع الكونتراكتر ان ناخذ الرو ماتيريال من عندهم يعني. بيرفكت اوكي ثانك يو. وايد. طيب اسامه شو رايك؟ لا انا عندكم اعتقد مشروع جدا واعد وفكره، وبعدين هم عندهم قاعده. They're also a client كمان. قاعده Yes. زباين وعندهم قاعده وعندهم تصنيع، فانا ديفنتلي سيس. اوكي. تمام. شكرا. أنا أشوف إنه يعني واضح إنهم فاهمين الصناعة اللي هم فيها بشكل جيد، وعلى الرغم من المبلغ المطلوب هو يعني مبلغ كبير وقد يحتاجون إلى دعم آخر، بس أعتقد أن الفكرة تستحق أنها تخوض التجربة. كمان انا بايد زملائي وانا كثير بفهم ان شاء الله وبالمصنع، وخاصه بالخشب اللي بينعمل من البالم ليفز. عندنا تكنولوجي كمان، سو اذا فينا نساعد كمان وود لاف. سو اتس يونانيمس. برافو، مبروك، ورح تقدموا شكرا جزيلا. لمشروع بيبان. شكرا جزيلا. موفقين إن شاء الله. مع السلامه. والله اظن مشروع interesting. They know what they're talking يعني as long as they can get the inputs، لانه اللوجيستكس شوي تلاقي الويست وهذا صعب يعني. صح. لانه المستورد 50% منه شحن. You can price at the same level just a bit and still make a 40% money. لانه الشحن is local. معلوماتنا وخبرتنا وتجربتنا في نفس النشاط هي اللي خلتهم يقتنعون بأدائنا. أدينا بشكل جيد إلى حد ما بحكم إن هي التجربة الأولى يعني. بس في نفس الوقت كانت فيها توتر إن ندش ونسوي برزنتيشن في أقل من دقيقتين تقريبا. كنت حاط أكثر من سيناريو في راسي، يعني قلت يمكن ما يقتنعون بالمشروع بحكم يعني مشروع شوي مو منتشر في المنطقة ومشروع جديد، ولازم تبهر الجميع ولازم تقنعهم على أساس إنهم يتبنون مشروعك. طول هالفترة واجهتنا الكثير من التحديات، وإحنا نعشق التحديات، والبرنامج فيه تحدي وفيه منافسة طبعاً، وإحنا داشين إن شاء الله نكون قد التحدي.